بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نحكي عن البوزيشن، من أهم مواضيع CSS. في البداية لازم أفهمك مصطلح البيرنت والتشايلد بشكل صحيح. عندك هنا H1 وفي عندك هنا باراجراف، ضفت لك إياهم داخل هيدر، يعني في عندك أنت هيدر بداخله في عندك H1 وفي عندك باراجراف، وكمان في عندنا هنا باراجراف داخل المين. لو سألتك هسه سؤال، ال H1 والباراجراف مين أبوهم؟ برافو عليك، هتقول لي الهيدر. الباراجراف هاي والباراجراف هاي مين أبوها؟ المين. يا عيني عليك. لو سألتك هسه الهيدر والمين مين أبوهم؟ هتقول لي البادي. برافو برافو. لحد الآن أتوقع أنت فاهم الأفكار اللي قاعد بحكيها، اللي شرحتها أكثر من مرة خلال الدورة. وهون بدي أحكي لك برضو البيرنت له أسماء ثانية. حكينا بيرنت، كمان ممكن يحكوا عنه كونتينر، كمان ممكن يحكوا عنه رابر. فإذا حكى لك حدا كونتينر أو رابر أو بيرنت كلهم نفس المعنى، معناته الأب. أتوقع لحد الآن أمورنا تمام. ما هو البوزيشن بكل بساطة؟ إني أنا بقدر أنقل العنصر لأي مكان داخل الصفحة. فبحكي لك البوزيشن change position element using all side top right bottom left، يعني أنت بتغير موقع العنصر باستخدام كل الجهات اللي هي top right bottom left. في عندنا عدة أنواع من البوزيشن، يعني البوزيشن فيه له أكثر من نوع. في عندك static relative fixed absolute static. من عند الريليتيف لعند الستاتيك هدول بيستخدموا التوب والرايت والباتوم والليفت. طب والستاتيك هنحكي عنها كمان شوي، لكن بحب احكي لك انه الستاتيك هي الديفولت، يعني انت استخدمت البوزيشن او ما استخدمته، هو اصلا الديفولت للبوزيشن ستاتيك. هشرح لك اياها كمان شوي، خليك معي. هون في موضوع حاب انوه لك عليه، هو المارجن ضد البوزيشن. بصير في كثير خربطه بيناتهم، بدي اشرح لك الموضوع ببساطه. المارجن هي بكل بساطة المساحات اللي بحجزها أنا الفارغة. فتطلع ما في تعريف المارجن: The CSS margin properties، يعني خاصية المارجن في CSS are used، تستخدم to create space around element، تستخدم لحجز مساحة حول العنصر. هاي شرحناها في المحاضرات السابقة. أما البوزيشن فأنا بحرك موقعه، شو كان هون؟ هي صار فوق، فهي مش مارجن. فبحكي لك البوزيشن change position element، يعني انت بتغير موقع العنصر. using بايش؟ شو بتستخدم يعني؟ top right bottom left. نيجي هسه لموضوع البوزيشن ستاتيك. حكيت لك انت كتبت بوزيشن او ما كتبت فالديفولت حيكون ستاتيك. اول اشي كيف انا بدي اكتب في السي اس اس الستاتيك؟ هي بوزيشن ستاتيك، وهي بتكون اصلا موجوده ديفولت لكل العناصر، يعني H1 H2 اي شيء علمتك اياه سابقا في الاتش تي ام ال الديفولت بوزيشن له بيكون ستاتيك. فاكيد قلت لك هسه هو الديفولت. الشغله الثانيه انه هو بيكون element in flow. ايش يعني element in flow؟ بكل بساطه انت مثلا بتعرف هسه H1 وبتون، صح؟ بيظلوا على نفس الترتيب، بيظل ماشي على نفس الفلو. فلما حد يقول لك element in flow، يعني انت شو بتعرف هيطلع نفس النتيجه على نفس الترتيب. فخليني ألخص لك معنى الفلو بشكل أكبر وأوضح. بحكي لك الإيليمنت is simply led according to their order in the HTML code. يعني بيقول لك العنصر بكل بساطة بيكون موجود على نفس ترتيب الكود اللي أنت كاتبه في ال HTML. يعني مثلا أنت كاتب H1 button هيطلع عندك H1 button، وهي فكرة الستاتيك. فمعنى الستاتيك إنه بكل بساطة البوزيشن راح يكون على حسب كتابتك انت للكود، على نفس ترتيب الكود ال HTML. طبعا موضوع البوزيشن انا راح اقسمه لعده فيديوهات. طيب ليه؟ عشان تحس الموضوع سهل، هو اصلا سهل، بس ما بدي احط لك اياه كله فيديو واحد. فاحنا اليوم اخذنا مقدمه، ايش يعني بوزيشن، وايش فكرته، وايش فكره اصلا المارجن. وعرفنا انه اول نوع انواع البوزيشن هو الستاتيك، اللي هو اصلا بيكون ديفولت، هو اصلا ما بيغير موقع العنصر لانه بيمشي على ترتيب ال HTML. اتمنى كانت الافكار واضحه وسهله، وبنشوفكم ان شاء الله في المحاضره القادمه، راح نحكي فيها عن البوزيشن ريليتيف. ويعطيكم العافيه.